المهم ادخل live، ما انا فهمت والو ولا هنايا les commentaires طالعين والفوق ما هو يبان لي والو. دخلت شوف تليفونك، دخلت شوف. ما فهمتش انا، ما ماشي طالعين لي الفوق. السلام عليكم خوتي خياتي، مرحبا وسهلا بكم. شوف انا راهم طالعين لي غير les commentaires، فهمت؟ الفوق راهي خرجت لي باللي zéro، ما كاين حتى واحد، mais les commentaires ما يطلعوا لي، ما فاهمين والو. نبداو بدون اطاله خياتي، خلاط على بالك وشنو. شوف سلعه الصيف مع سلعه الشتاء مع ال solde مع الجديد، خلوطه. نبداو directement، نبداو تشوف في البيجاما من هنايا، من بعد كنعاودو نولو، ومن بعد كتروحوا لل solde هكذا خياتي. تبعونا نتوما، ما عليكم غير حاجة واحدة، partage خياتي، partage وال partage وال partage. نبداو بيجاما اختي قانون، تعرفي قانون coton 100%، بضاعة l'importation، pantalon تاعها في ال carré ب les poches كيما راكي تشوفي، بالقفالي، motif ولا اروع، prix دامار. Les couleurs، deuxième couleur، voilà troisième couleur ب les tailles خياتي كيف كيف. Voilà نزيدو quatre couleurs، ال bleu فيها normalement 8 الالوان، les couleurs تاعها كامل شابين وكامل مخيرين. ليك les pantalons تاعها coton 100%، تباعت 270 الف، راهي ب 190 الف. Les tailles تاعها تبدا من M وطلع حتى لل 3XL، motif ولا اروع. عندنا الموديل هذا ثاني بزاف شباب، اللي راهي تجهز وحبت تخبي ولا ما على باليش اختي، ما عليكي غير تزورينا. عندنا الموديل هذا ثاني كروعه، هذه هي جاية طويلة، اللي عندها الهراج في الدار خياتي وتحب بيجاما مستورة وما تبغيش تجيبها، اختي جبنا لك بيجاما جاية تحت الركبة كما كتشوفي، تحت جاية évasée، pantalon تاعها كيف كيف ال arrière ثاني روعه روعه روعه، جاية ب les tailles وفيها بزاف les couleurs، فيها deux motifs، عندنا ال motif هذا وعندنا ال motif هذايا، فيها بزاف الالوان، الالوان تجي ال couleur اللي حبيتيها تصيبيها باذن الله. السومه تاعها 190 الف ثاني هايلة تاع شتيوه، مرحبا بكم. عندنا الموديل هذايا 150 الف، 150 mille. ومن بعد كتروحوا لل solde خياتي، نكملوا دقيقة شوية جديد ومن بعد كتروحوا لل solde. محشوقه الجماهير عندنا فيها les motifs بسم الله ما شاء الله. هذه سلعه غالية mais معروفة، سلعه l'importation، جبه بالطبع، عندك وليمة، عندك كاش حشه، عندك كاش حاجة خفيفة هكذا اختي، مرحبا بك. في القانون، في les dames، في les jeunes filles، فيها بزاف les motifs. Voilà زيد ال motif هذا ثاني بزاف شباب، وكل motif فيه les couleurs تاعو. Voilà كل motif فيه les couleurs تاعو. عندنا هذا الموديل يجي مفتوح في اليدين، voilà ثاني روعه، كل موديل فيه les couleurs تاعو كامل disponible. عندنا الموديل هذا يجي بالسبته كيما كتشوفي لهنايا، voilà ثاني روعه. شوف ال manches تاعها لهنا فيها لبسه ثاني هايلة، هذه les couleurs تاعها كيف كيف كامل disponible. موديل هذا ثاني شباب، موديل هذا رايح في les dames ثاني روعه، les tailles تاعهم bien sûr les tailles كامل راهم متوفرين. وعندنا ال solde خياتي لهنايا، ها قفاطن هذه سلعة الصيف اختي، تجوزي لهنايا كامل les prix solde كيما الجبب هذو عندنا 150 الف، قفاطن هذو اللي بقاو لنا لهنايا كيف كيف نقصنا لهم كامل. عندنا peignoir 3 pièces ثاني روعة، الموديل هذايا ثاني بزاف شباب، وفيه les couleurs تاعو، voilà ب les tailles bien sûr. Voilà peignoir تاعو بزاف شباب كيما كتشوفي، voilà بال motif ب la capuche تاعو، ال pull تاعو بالقفالي كيما كتشوفي، غنية عن التعريف. Voilà motif ثاني روعة، هذا دخلنا فيه 3 couleurs، دخل فيه البوغدو ودخل فيه ال bleu nuit ودخل فيه هذايا في ال moutarde، ال moutarde تاعو ثاني بزاف حلو. هذا 470 الف. Les peignoirs عندنا بزاف les motifs، عندنا في الطويل في هذا اللي راك تشوفي فيه 290 الف، كاين في القصير هذا ثاني les motifs روعه خياتي، جاي محفر كيما راك تشوفي، motif بزاف شباب، les couleurs تاعو كامل disponibles. محمد peignoir القصير شحال درتو له؟ Peignoir القصير 260 الف، 250 الف. بيجاما عندنا هذه في الطويلة راك تشوفي فيها لهنايا les motifs فيها الدنيا لهنايا 100 mille 100 الف. وعندنا les motifs هذه في القصيرة لهنايا ثاني بزاف شابه، فيها بزاف les motifs 90 الف. عندنا بيجامه هذه لهنا تاع 60000. عندنا هذا 3 pièces روعه ياك غالي خياتي، هذه سلعه la marque الله غالب. شوفها من هيك، هذا موضة ثاني روعه ياك la marque، هذا هي مع la marque مع الجبة هذه شوية غالية السلعة، mais سلعه نقية على كل حال. اللي راه يتجهزوا كاع ما عليك غير تزورينا. عندنا جبب هذو راهم pré-solde، les fonds drop هذو ما demi-manches، ها تبيعت ب 170 الف demi-manches، هذه روعه كيف كيف تاع الترك بزاف شابه، راهي ب 100000 100 mille. اللي هنايا راهم ب 90000، هذو ب 100000. المهم سلعه الصيف راهي هذه surtout في الجبة، السلعة هذه كامل راهي pré-solde. نروحوا للجديد خياتي، راح نخلو لكم قلنا ال solde ومع التالي نشوفوا الجبب واش بقاو لنا وكاع نكملوا les soirées هذوما. هذه هي 190000، هذه 390، هاي فيها les couleurs خياتي، ديري l'affaire اقسم بالله غير ب l'affaire. 590000 تباعت، ها 390، هاي فيها الالوان. هذه هي 700000 تباعت ب 1150، هذه 850. بقاو هادو الحبات توال، ها ديري l'affaire تباعت ب 1250. الفخامة هذه عيطولها، هذه normalement ما تصولداش، هذه خاش 4 saisons محطوطة في الحانوت تمشى، mais les clients تاعنا ماشي مشكل، مرحبا بكم. عندنا الموديل هذا نقصنا لهم هذو كامل les motifs لهنا، الصواري هذه كيف كيف نقصنا لها ثاني، les motifs هذو تاع الصيف كامل نقصنا لهم. نروحو تشوف عندنا ensemble روعه، شد لي التليفون موح branché معايا نخدمو live الشباب حبيبي معليش. عندنا ensemble هذا دخل دوكا ثانيك بزاف شباب، هيا ال motif هذا ثانيك بزاف شباب، تشوف اليدين روعه، يجي مفتوح منا بال côté، فيه لبسه بزاف شابه، تشوفي les photos حطيناها في la page مقبل. بونطالون تاعو في ال carré، les couleurs تاعو بسم الله ما شاء الله، les couleurs تاعو كامل حلوين، couleur ينسيك في couleur. voilà هذا 280 الف. عندنا ensemble هذايا ثاني روعه خياتي، الشتاء direct بردت الحالة مع الصباح، surtout اللي يقراو كاع مرحبا بكم. عندنا ال motif هذا في القفله ثانيك بزاف شباب. عندنا ال motif هذايا ثانيك روعه كيف كيف راه متوفر. عندنا غوب حجاب la capuche كيما راكي تشوفي ب les poches، motif روعه هذايا 300 300 الف ليك ب les poches، قماش بزاف شباب منه وتلبسي فيه غير خلاص تشتي. les couleurs تاعو بسم الله ما شاء الله، شو les couleurs تاعو فيه gamme بزاف هايلة. عندنا الموديل هذا تاع القفله ثاني motif روعه، les couleurs تاعو كيف كيف كامل disponibles. عندنا الموديل هذايا في ال trois pièces ثانيك شباب، les couleurs bien sûr متوفرين. عندنا الموديل هذا بالشويشه ثانيك موديل هايل. محمد الحجاب شحال راهو؟ 190 الف كامل تاع 220 هكذا. حجاب تبعني شوف بتسمعوني، حجاب براده، شوف القماش هذا في البراده تاع الوقت الحالي رانا فيه كامل، لو في الحانوت كامل 190 الف. نورو عندنا موديل زين، عندنا هذايا، عندنا هذا اللي في اليدين، زيد لي تشوف هذا. عندنا هذا double manches، بقالنا فيه غير الاخرين. هذا حجاب هذا عليه خاطر باينين تاع 220 وهذو كاع 190. هذا زيد هذا الحجاب كامل او 190 الف. عندنا فيستا ثاني قوة 350 الف. درنا لك شحال محمد؟ 350. 350 فيها ال noir وفيها البيج وفيها هذه رايحة شغل بيج شوية foncé ماشي في ال marron mais رايحة في ال beige foncé ثاني بزاف شابه. عندنا بونطالون وحده تاع survêt فيه بزاف les motifs، prix تاعو شحال؟ 100,000. فيه les motifs. عندنا هذا motif ثاني شباب تيام ثاني هايل. عندنا الموديل هذا حكمها عليه، هذيك les motifs كامل شابين. شوف هذوك لي هذيك برك لي غالية اللي فيها الجيوب، هذيك لي 240، الاخرين كامل 190 الف. كامل شحال محمد؟ 190. 190 الف. واللي حبت survêt شابه، اللي حبت survêt شابه في l'importation في الطويلة في المستور كاع واش كاين، هذيك 340 الف، هذيك غالية. وهذوك من هيكات كاين ب 190، كاين كل موديل وال prix تاعو. هذوك منا معاك محمد. شوف دقيقة نخرجوا للصوت برا، ركز لي على كلمة هياتي. راح نبداو دوكا واش نورو 150 هكذا، واش نورو 150 جلابه او les couleurs غام فيها شحال؟ 150. حجاب. عندنا ال motif هذايا تاع شتيو، عندنا الموديل هذا. عندنا la robe هاد، عندنا la robe هاد، روح تشوف. عندنا الموديل هذا، هذا كاين الموديل هذا، زيدي هذا ثاني روعة. هذا ويدا هذا تصيبوهم هذو كامل رانا حاطينهم برا، كانوا داخل عاودنا خرجناهم من برا. هذا شوف جلابه ديرها مع خوتها من وين قضي. هذا زيد هذا كامل شحال؟ 150. 150 ألف. جبه ثاني كنقصلها كامل، جبه سيد كي تخدمها ونقص لها كامل. خياتي ماني نشوف في والو، طلعوا لي غير live بارطاجونا le maximum، ماني نشوف في والو. Ça va؟ عندنا les survêts تاع الاولاد دوكا sport bien sûr، كاين les motifs هذوك في الكبيرة كامل 230 الف 230. هذه شحال راكو دايرين لها؟ هذه 190 الف ثاني sport خياتي. دوكا اليامات هادو باينة les survêts تاع sport راهم كامل متوفرين، كاينه اللي بالتريكو، كاينه اللي تجيب الفيستا، كاينه تاع البنات، وري تاع البنات اللي ها كاين هذا ال motif اللي حطيناه البارح كان متوفر قلنا في الشبلي او في بوينان او دخل منه لهنايا الشبلي. les motifs ثاني روعه روعه كامل les motifs شابين. الشانيل هذه هي ثاني روعه. مرحبا وسهلا بكم. الطابليه عندك شوية زيادة سيام.